سينهار بناؤكم في أقل من ربع الزمن الذي انهار فيه بناؤهم. نكون معكم واضح، أنتم راكم مختلفين على الآخرين، ثم يا إما المعقول يا إما تقلب على صاحبك ما تلقاه. أنا كنشوف بعيني، كنشوف الشباب طالعين كيحسبوا، والآخرين كيجمعوا، والآخرين تيقوموا بالأعمال، كنشوف المؤتمر بقى جالس قدامي ما شفت حتى واحد خرج، كنشوف الحماس، كنشوف الانشراح، كنشوف التضحية، كنسمع الأخبار ديالكم، حينتاش كيشوفوكم تتحترموا المبادئ ديالكم، كيشوفوكم واخا جاتكم مناصب، جاتكم عن طريق الديمقراطية، ماشي لا عن طريق العلاقات العائلية ولا عن طريق الرشاوى ولا عن أي طريق آخر. كيشوفوكم القرار ديالكم كتاخذوه بطريقة ديمقراطية. كيشوفوكم اليوم كان السي سليمان غيوخر لنا هذا المؤتمر، قال لك لأن مع 10:30 باقي ما تجمعوش الناس، عاد باش لقينا معاه واحد قلنا غير بلاتي غير شي شوية يتجمعوا الناس. الحرص البارح الإخوان كانوا غيكتبوا الناس، كنا غنكتبوا تمديد للأمين العام هي الأولى. ناض الأول سي مصطفى الرميد في الأمانة العامة قال لنا إلا كنا كنختاروا الأمين العام هو الأول نكتبوه هو الأول، إلا كنا كنختاروه هو الثاني نكتبوه هو الثاني. حنا ديك الساعات حسبنا، صبروا شوية، حنا ديك الساعات المعلومات اللي عندنا بقات في السي خالد الدين ديالنا الأمين العام هو اللي كنختاروه الأول. جينا البارح للمجلس الوطني، ناض السي رشيد حزيب قال لهم لا، كنختاروا المجلس الوطني هو الأول، عاد كنختاروا الأمين العام. قال لك الإخوان قلب، رد المجلس الوطني هو الأول، عاد رد الأمين العام هو الثاني. هذا هو العدالة والتنمية. حيت كيشوفوكم الناس هكذا لا يبالون، لا وصلوا لشي حاجة مزيان، ما وصلوش ماشي مشكل. أنا ما كنزهكمش كاملين، كنعرف بلي كاين بعض الأشخاص الله يرحم ضعفنا كيديروا حتى هما شي شوية ديال البريكولاج. أنا باغي ننصحكم، واش بغيتيو ديروا البريكولاج؟ خرجوا من هذا الحزب، سيروا راك تلقاو بلاصة في جهة أخرى. غتقولوا لي يا السي عبد الإله عزيزة علينا المناصب وداك الشيء، الله يرحم ضعفنا، راه حتى أنا عزيز عليا، عندكم نسحب لكم غير نتوما، حتى أنا واحد منكم بشر. وإني راه هنا فين كتبان المرجعية، اللحية حتى لهنا فاش غتنفعنا خوتنا، الله يهديكم. وأتبع نفسه هواها، الهوى كاين، الهوى كاين، ولكن يجب أن يوافق الشرع، والهوى إذا وافق الشرع كان أحلى من العسل، وإن إذا لم يوافق الشرع اش بغيتيو؟ ياك قلتيو جيتيو لهذا الشيء لوجه الله وباش تدخلوا للجنة، واش بغيتيو الجنة ولا الحكومة؟ قول لي شنو بغيتيو. إلا بغيتيو الجنة زيدوا في هاد الطريق، لا بغى لكم الله الحكومة غتمشيو ليها، لا بغى لكم الله رئاسة الجماعة غتمشيو ليها، لا بغى لكم الله غاية دار الله لكم المعجزات. السي العربي بالقايد في العبد الهادي القريب خرجوا الحزب المعلوم من الرئاسة، ومشيت لعنده وناصرته وقلت له غترجع إن شاء الله الرحمن الرحيم وغتاخذ الرئاسة ديال مراكش. والله ما كان عندي حتى شي علم بشنو غادي يوقع، وشاءت قدرة الله أنه جات الانتخابات وخدينا الأغلبية إلا 4 مقاعد، وفي الآخر السي العربي بالقايد رجع معززا مكرما رئيسا لمراكش التي كان يقال لنا إنها مدينة سياحية لا تصلح لكم يا معشر الرجعيين. وسيدي هيا الله صلحها علينا، اجي حيدها لنا انت دابا. هيا الله صلحها علينا. لهذا أنا كنقول لكم ونعاود لكم، شدوا في الله، لا بغى لكم الله شي حاجة راه غتوصلوا ليها، خليو عليكم داك الشيء ديال فهمتي. واخا شي اخ يجي يدير لكم داك الشيء شي بريكولاج اسلامي ما تقبلوش منه، الله يجزيكم. هذا الذي سيترك إخوانكم يضحون من أجلكم ولا يبالون، والمواطنين يحترمونكم ويحبونكم ويفدونكم بأنفسهم. هذا الذي سيرجع الحياة لحياتنا السياسية، هذا الذي حين سيعمم سوف يكون كالظهر لجلالة الملك في معاركه الخارجية والداخلية دفاعا عن وطنه. هذا هو المغرب الذي نريد، هذا هو المغرب الذي نحاول، هذا هو المغرب الذي وضعنا في بنائه لبنات، ونحن مستعدون لوضع لبنات أخرى حتى يصبح التحكم وحتى يصبح المناورة من التاريخ الذي ننساه وننسى أصحابه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.